Salam, سميتي صفا المزوري, عندي 22 عام. Je suis étudiante en première année master biotechnologie médicale, option biomédicale, كلية الطب والصيدلة في الرباط. خديت la licence ديالي في FST Tanger في 2018. La spécialité اللي كنت دايرة هي la biotechnologie végétale. Alors la licence خديتها une mention bien en 3 ans. بالنسبة للماستر اللي دوزت واللي دفعت لكل شيء بريسك كل شيء. اي ماستر عنده علاقة بالبيولوجي كنت كنتفعله, ولكن اللي دوزت كانوا 3. علاش ما دوزتش الاخرين؟ حيت في هذا العام في البروموسيون ديالنا كانوا بزاف ديال لي شوفوشمون اونتر لي كونكور. كيكون عندك جوج ديال لي كونكور ولا 3 في نفس النهار في نفس الساعه في كل واحد وفي اين مدينه. دونك يفالي شوازير. اخترت ندوز واحد الاول هو ديال لينس دربات فالوريزاسيون دي ريسورس ناتوريل فيجيتال. هذا ماستر دو ريشيرش. هذا صراحه دوزتو جوست بور ليشوفمون غير باش نحيد الدهشه ديال لي كونكور داكشي, حيت لا سيمين دابخي كانوا غادي يكونوا فيها لي كونكور كي مانتيريس فريمون. هذا الماستر هذا الكونكور ديالو كان بيرمون شيمي, دونك لا داكشي ما سوقتلوش بزاف. الماستر الثاني اللي دوز كان بي سي ام بي باز موليكولير اي سيلولير ان بيوتكنولوجي في اف اس تي طنجة. هذا سيتي ان ماستر اللي وجدت له فريمون. والماستر الثالث هو هذا اللي كنقرا فيه ديال البيوتكنولوجي ميديكال. دونك فوالا هادو 3 لي ماستر اللي دوز, والحمد لله تقبلت فيهم ب3. قبل ما نهضر على كيفاش دوز الكونكورات وشنو هما لي موديول, خصكم تعرفوا باللي في لا بروموسيون ديالنا 2018 كان ان شونجمون دو دات ديال لي كونكور. حيت قبل كانوا لي كونكور ديال الماستر كيدوزوهم في سبتمبر في اوت, شي وحدين ميم في اكتوبر بحال اف اس تي طنجة كانت كتعطل باش دوز لي كونكور. مي حنا في لا بروموسيون ديالنا كنتفاجئوا باللي في جويي غادي يكونوا لي كونكور كاملين, وحنايا في جوان مازال ما دوزناش لي سوتنونس. دونك كان الوقت مزير في 20 يوم تقريبا كان خصنا ندوزو لي سوتنونس, كان خصنا ناخذوا لي ديبلوم ديالنا, نبداو ندفعوا لي كونكور اون بريباريو لي كونكور. دونك كانت شويه صعيبه, مي بون il fallait tout d'abord faire un tri حيت ما كانش يمكنك تدوز لي كونكور كاملين, حيت كل كونكور وشنو هما لي موديول اللي كيتحطوا فيه. دونك il fallait choisir les 2 concours اللي عندهم des modules en commun. personnellement لقيت باللي الماستر بي سي ام بي ديال طنجة والماستر بيوميديكال ديال الرباط هما اللي عندهم دي موديول en commun, نقولوا لي ميم موديول. مثلا في بي سي ام بي دوزنا في بيولوجي موليكولير, في الجينيتيك سو سوا فوندامونتال بوبولاسيون هيومان, في بيولوجي سيلولير, في البيوشيمي. دونك لي موديول دو باز ديال البيولوجي. et c'était la même chose بالنسبه للبيوميديكال, كانوا لي ميم موديول زايدين غير لا فيزيولوجي انيمال. هاد الموديول كيقراوه الناس ديال فاكولتي دو سيونس, وكيقراوه ميم الناس ديال بيوتكنولوجي انيمال ديال اف اس تي. دونك انا بويسكو كنت بيوتكنولوجي فيجيتال, دونك ما كنتش قاريه هاد الموديول, وصراحه ما كانش عندي الوقت اللي نقراه, دونك وجدت غير لي موديول الاخرين. وزايد عاوتاني هاد بيوميديكال بجوج ديال لي زيبروف, واحد ديال لونغلي واحد ديال فرونسي. المهم جوست بور تيستي لو نيفو ديال لي كانديدا في لي لونغ وصافي, ما كانش شي حاجه اللي صعيبه بزاف. حاجه اخرى بالنسبه للانس فالوريزاسيون دي ريسورس ناتوريل فيجيتال, هذا كما قلت قبل سيتي جوست ان كونكور بور سيشوفي وصافي. الكونكور كان بيرمون شيمي, كان كيو سي ام, وكانوا دي كيسيون ريداكسيونيل, وكانوا دي كيسيون لي كيسولك فيهم على لي ديفينيسيون دو كيلكو تيرم شيمي. كانت شيمي اورغانيك, شيمي ان سوليوشن, بيوشيمي. المهم كانت لي بروف كامله شيمي avec
ان سيستيم كنديان. دونك هذا الكونكور هذا صراحه ما وجدتلوش كاع، مشيت غير باش نشوف الكونكور كيفاش كيدوز ديال الماستر وداكشي. الحمد لله تقبلت في ليكري ودوزوني اللوغال. كان عندي نهار ديال ليكري بيوميديكال. دونك هذا سي لو دوزيام بروبليم اللي كان عندنا، هو كانوا بزاف ديال لي كونكور كيداروا في نفس النهار. بالنسبه للصعوبات اللي لقيت في لا بريباراسيون ديال لي كونكور ديال الماستر، ما اول حاجه الوقت اللي ما كانش عندنا ديال بريباراسيون، وما كانش هذا مشكل ديالي غير انا، كان مشكل ديال لا برومو 2018 كامله. حاجه اخرى هما لي كونكور كانوا كيداروا 2 حتى 3 ديال لي كونكور في نفس النهار، وكل واحد في مدينه، دونك يفالي شوازير ان سول. الحاجه الاخرى اللي هي ضروريه هما لو ستريس لي انسيرتيتود. دونك كتاخذ هذيك الكرتونه ديال لا ليسونس في يدك، ما كتعرف ما دير بها، كتقول الا ما تقبلتش بشي ماستر راه صافي وقفت الحياه. سكي تيلمون فو، حيت الماستر الا ما كنتيش عند لوبجيكتيف ديالك هو انك دير لا تيز من بعد، لوبجيكتيف ديال القرايه ديالك كامله هو دير لا تيز من بعد، راه كتكون عندك ماستر ولا ليسونس راه سي لا ميم شوز في المغرب. دونك يمكن لك تخدم بالماستر كما يمكن لك تخدم بالليسونس. الماستر سي جوست اون ايتاب انترميديير اللي كتاهلك انك دوز لا تيز. سينو الا ما كانش عندك الغرض بلا تيز راه سي لا ميم شوز، يكون عندك ماستر يكون عندك ليسونس، راه الرزق ديال الواحد ما واقفش على الباك بلس 5 ولا الباك بلس ما نعرف شحال. دونك فوالا ما ريستي بوزيتيف، ريستي موتيفي، بريباريو لي كونكور ديالكم، اختاروا لي كونكور اللي غادي تكونسونطراو عليهم، ما يكونش ان طرافاي اللي هو ديسبيرسي، يكون ان طرافاي اللي هو كونسونطري اي افيكاس. autre chose c'est que ما جابش الله الماستر راه سي با لا فان دو موند. فوالا كونساي بالنسبه للناس اللي عندهم لا ليسونس في اكثر من 3 سنين، ولا اللي ما عندهمش اون مونسيون ولا شي حوايج بحال هكذا. ne perdez pas d'espoir, راه سي با ان كريتير. كنعرف بزاف ديال الناس اللي عندهم باساب اللي خداو لا ليسونس في 5 سنين ميم وتقبلوا في دي ماستر. سيرت لا مونسيون كو سوا بيان تري بيان ولا موي مونسيون مزيانه راه هي كتفافوريزيك سورتو في لي زورو. يعني ليكري راه غادي ندوزوه كاملين، لا سيليكسيون دوسي راه كتكون الياتوار شي مرات، مي في لوغال كتعاونك ديك القضيه ديال عندك لا ليسونس 3 ans، عندك ما كيشدوش فيك بزاف، ما كايش، وخصك تبين ان كاركتير لي فور، ان كاركتير لي اونيت. ما تكذبوش في السي في ديالكم، حيت راه شي مرات كيكون لو ممبر دو جوري مسالي يوقف معاك على كل حاجه درتيها في داك السي في. دونك essayez d'être clair, d'être honnête, d'être confident. زعما ما تبينوش لو ستريس، ما تبينوش l'incertitude. لي سيسيون حاولوا ما تفاليديوش في لي سيسيون د راتراباج. كل ما كان عندك موان د راتراباج كل ما كتكون بلو فافوريزي انك تدوز في هذاك لو كونكور. ما جو بارل دو كونكور اورال، حيت الكونكور اورال هي فاش كيشدوا الدوسي ديالك وكيشوفوا السي في ديالك ولي روليفي دو نوت وداكشي. دونك فيزي لا بيرفيكسيون في داك لو دوسي باش يعاونكم في لي زورو، وما يسحبلكمش باللي راه الناس ديال الماستر ولا واحد الكلاس ديال الماستر راه كاملين واعرين. راه سي ان بعدا بيرسونيلمون كنشوف في لا بروموسيون ديالنا هنايا في ماستر بيوميديكال اوني ان جروب لي تري هيتيروجين. كل واحد شنو كان داير. انا بيرسونيلمون كنت دايره بيوتكنولوجي فيجيتال ومشيت البيوميديكال. Bon, certains gens disent que je suis pistonnée, mais non. J'ai montré un caractère floral, j'ai montré que je veux vraiment ce master. Mon dossier كان مزيان الحمد لله, mais ça ne veut pas dire que خداو غير الناس المزيانين ولا هذا. راه كياخذوا كلشي. بعدا بيوميديكال راه كتاخذ الناس اللي عندهم 30 عام كيقراو معانا.
Donc ça n'a rien à voir avec les critères, le protocole suivi par les autres formations. Là, je parle juste du biomédical, c'est un cas particulier. C'est une formation qui donne la chance à tout le monde. Voilà. Pour les autres masters, بحال مثلا l'ENS, هذاك عندهم un système un peu dur كيحاولوا ياخذوا les meilleurs. Par contre, biomédical كياخذوا كلشي حيت كيقول لك بلي يمكن هذاك ليتيديون ما جابش مزيان في الباركور ديالو في لا ليسانس ولا ما جابش مزيان ميم في ليكري ولكن يمكن له يدير اون فالور اجوتي في هاد لا فورماسيون. دونك كونوا تايقين في راسكم، كونوا تايقين في لي كومبيتونس ديالكم، كلشي ان شاء الله غادي يدوز مزيان. انا شنو عاوله ندير مورا الماستر؟ بيرسونيلمون مازال ما فكرش بالضبط شنو غادي ندير. peut-être غنكمل لا تيز، peut-être je vais passer à l'entrepreneuriat. Je sais que ça n'a rien à voir avec le domaine, mais personnellement, mais sincèrement, je compte pas travailler بهذاك الدبلوم اللي غادي يكون عندي. نقول للناس اللي باغيين يكملوا في الدومين ديال البيولوجي، vous êtes sur la bonne voie. C'est un domaine qui est très riche, qui est très vivant, اللي الحمد لله qui est développant. Même si bon, la majorité des gens pensent que les étudiants, les biologistes sont des étudiants ديال SVT اللي ما صدقاتلهمش الميديسين في الباك وبغاو يديروا الميديسين البيولوجي حيت هي اقرب حاجه للميديسين. C'est pas vrai du tout. La biologie c'est une passion. اي domaine راه c'est une passion. الا كنتي عاد دير شي حاجه راه ديرها parce que tu l'aimes, tu auras le souffle باش تديباسي هذوك لي obstacles اللي غادي يتلقاوك. Sinon personnellement انا كنت sciences maths 1 في الباك. J'avais la chance انني نكمل في les maths ونكمل في l'ingénierie وداكشي, mais j'ai choisi la biologie parce que c'est ma passion, c'était toujours ma passion et c'était le domaine اللي يمكن لي نعطي فيه. النهار اللي غادي يكونوا عندي دي ديفيكولتي ولا النهار اللي غادي نطيح في دي اوبستاكل, عارفه راسي بلي غادي يكون عندي السوفل انني نعطي في هذا لو دومين باسكو سي اون باسيون. دونك فوالا ديروا شي حاجه اللي كتبغيوها فريمون. الا كان شي واحد فيكم داير لا بيولوجي غير حيت كانت لو ديرني شوا ديالو, je vous conseille de se dévier, يعني تبدل لو دومين, يعني دير داكشي اللي كترتاح فيه وماشي ضروري القرايه, ماشي ضروري داكشي لا باسيون ديالك تكون في القرايه. كاين اللي كيمشي لا, كاين اللي كيمشي لبزاف ديال الحوايج. راه tout ce que vous faites doit être basé sur l'amour du domaine. Voilà. Bon, j'espère que j'étais explicite et je vous souhaite tous une très bonne chance في الباركور ديالكم, que soit كملتو في الماستر que soit ما كملتوش. راه c'est pas l'essentiel dans la vie. L'essentiel c'est de rester positif, c'est de rester ouvert d'esprit et tout ira bien Inch'Allah. Et merci.